بحجم خراب مدينة طالها الاحتلال، بحجم أقفال علقها العشاق على أسياد مهندسين باريس، وبحجم زراعيب أمهات الشهداء عشقت. وأنا في كتب العشق أمي يتهجى حروف الأبجدية، ولعل أول حروف تهجيتها هي تلك التي تكون لفظ اسمك. تورطت فيك كما يتورط ابن قضية في عشق فتاة عبرية، فيصبح ذلك العشق الذي من حقه خيانة للوطن، أما عشقي لك فهو خيانة لذاته، وكيف يستطيع خائن ذاته أن يظل وطنا للوطن؟ ألا مس عبادك قلبي، ألا مس إنشاد نبضي، وأجلس في كل صلاة أدومي بالهداية. يا هوسا على المبيت كمدمن كحول يسكنه الهوس بقنينات الشراب الفارغة، هكذا أنت فارغ مني، فارغ من كل شيء، وهكذا أنا مهموسة بك، مهموسة بفراغ. بعنوان قصائد، إن قصائد الشعر في بلدي تكتب على ورق الجرائد، على خدود الأطفال اليتامى وكفوف الأرامل، ثم في جوف حناجر الصائمين الظمأ تنثر القصائد، تتشتت تجول بين الباعة، أجل هناك تقبع ملايين القصائد، حيث تلف بين صفحاتها الشاهقة بذور الواي الشمس، لتداس بعد ذلك بالأقدام في الحدائق. كما البلاستيك فنحن لسنا بحاجة للورق حتى نكتب، حتى نبدع في نسج فكرة الحروف ونحبك من سيوف كلمات رداء قصائد. فالدمعة في عين مسن قصيدة، ولنا وملامح البؤس على وجوه الصامدين حتى الآن قصيدة، ومشيت السكارى الثمانة من نبيذ الذل قصيدة، وسمرت ظهيرة الحي على حاوية القمامة قصيدة. لملم أوراقها يا سادة قصائدنا التي ما سلمت صفحاتها من ورقة أقدامكم، وليقدم موظف نظافة الاستقالة، وليرحل عامل البناء البسيط عن هذه